السلام عليكم. ليه تربية القطط مشكلة؟ بما إنك دخلت على عنوان الفيديو فاحتمال يكون عندك مشكلة في تربية القطط، فحابب في البداية أسمع رأيك عنهم ويلا بينا نخش الفيديو. أغلب الناس بتحب القطط بس في ناس طبعا بتخاف تربيها وبيخاف من المسؤولية وبيقول لك ريحتها وحشة وشعرها بيقع وبتبقى مسؤولية عليه كبيرة ووجع دماغ. بس يا ترى هل فعلا القطط مشكلة ولا دي مجرد صورة في عقله غلط عن كائن جميل؟ وهل الإسلام فعلا شجعنا إن احنا نحبه؟ تعالى نشوف مع بعض ونعرف، بس في البداية أحب أسمع رأيك في الكومنتات تحت وبعد كده أكمل الفيديو. قبل أي حاجة طبعًا خلّينا نرجع لزمن النبي صلى الله عليه وسلم، في صحابي كان شايل معاه دايمًا قطة صغيرة، النبي شافه وسأل عنها ولمّا عرف إنه بيحبها قال له من يومها أنت أبو هريرة، يعني أبو القطة الصغيرة عشان طبعًا إحنا في مصر بنقول قطة صغيرة ما بنقولش هرة دي، وده مش هزار، ده دليل على إن تربية القطط كانت حاجة عادية ومحترمة في وقت النبي صلى الله عليه وسلم. مش بس كده، في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بيقول إنها ليست بنجس، إنها من الطوافين عليكم والطوافات، يعني القطة مش نجسة بالعكس طاهرة وبتعيش وسط الناس، تدخل وتخرج، تاكل وتشرب عادي. ومعايا في الأول مميزات تربية القطط، معظم الناس بتربيها لإنها كائن حلو وجميل وكيوت بس كمنظر، إنها ما يعرفش إن القطط فعلًا ليها مميزات، بتقلل التوتر والقلق لإن في دراسات اتعملت بتقول إن أنت مجرد ما تلمس القطة بيساعد على تهدئة أعصابك، والقطة طبعًا نضيفة جدًا حرفيًا بتقضي معظم وقتها إن هي بتنضف نفسها، وبتخلي في ونس في البيت كده، أو لو أنت عايش لوحدك بتخلي البيت فيه حس كده وجميل وفيه ونس، ولو أنت عندك أطفال وعايز تعلمهم المسؤولية من وهُم صغيرين والرحمة، هات لهم قطة هيتعلموا الرحمة. وأحب أقول قبل ما نخش على العيوب إن الحلقة دي تحت إشراف نيمو القط بتاعي، يعني لو قُلت أي كلمة غلط والّا غلط هيرزعني على دماغي على طول. بيقول لكم باي أهو في الكاميرا. طب عامل زي الكلب بتاع العربية. تالت حاجة معانا العيوب أو التحديات، لإن أنت مجرد ما بتربي كائن حي معاك طبعًا بيبقى ليه مسؤولية، أي كائن حي عمومًا مش شرط القطط بس، وطبعًا زي ما قُلنا القطط زيها زي أي كائن حي، القطط ليها متطلبات ولو أنت مش جاهز ممكن تتعبك شوية، زي إيه مثلًا؟ المسؤولية اليومية إن أنت لازم تاخد بالك منها كل يوم حرفيًا، تحط لها أكل، تحط لها تغيّر لها شرب ومَيّة، إيه شرب ومَيّة دي ما الاتنين واحد، ما علينا، والرمل طبعًا لازم يتغيّر ويبقى حاجتها نضيفة باستمرار، وطبعًا لو مرضت لازم توديها لدكتور بيطري زيها زي أي بني آدم بيعيو والله كل حاجة، وهي قاعدة بتعضعض في إيدي دلوقتي. وطبعًا لو هي صغيرة زي حالاتي كده زي اللي عندي هتهريك خرابيش، بُص يعني أحب أنبهك من دلوقتي، بس يعملوا اللي هم عايزين برضه. وفي حاجة لازم تاخد بالك منها إن في ناس بيبقى عندها حساسية من الشعر بتاعها، وكده نكون خلصنا من المميزات والعيوب. وفي النهاية القطط مش مشكلة، المشكلة إننا لمّا نربي حاجة وإحنا مش عارفين احتياجاتها فده بيسبب مشكلة، والإسلام شجعنا نحب ونرحم الكائنات دي، والنبي صلى الله عليه وسلم كان بيضحك مع أبو هريرة بسبب قطته، يعني تربية القطط مش بس حاجة حلوة، دي كمان جزء من الرحمة اللي الإسلام علمها لنا. لو ناوي تربي قطة فكر بس في حاجتين، هل أنت جاهز تتحمل المسؤولية؟ هل هتكون رحيم بيها فعلًا؟ مش بس عشان شكلها كيوت، لأ لازم تبقى عندك مسؤولية تجاهها. وفي النهاية اكتب لي في الكومنتات هل بتحب القطط وهل عندك واحدة والّا لأ، ولو لسه مش عندك إيه اللي منعك؟ أنا مستني أسمع منكم وأشوفكم في فيديو جاي إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.